Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. في هاد الحصة إن شاء الله غادي نعرفوا مجموعة ديال المعلومات اللي كتخص لا بواط ميرفي بطريقة عامة، يعني بدون ديتاي، بطريقة عامة. هذه أول حاجة غادي يديرها معكم الأستاذ في لي بروميير سيونس ديال لي زيكسبوزي اللي غتبداو ديروا. دونك نبداو على بركة الله. عندنا مجموعة ديال الحوايج الأساسي هو خصكم تعقلوا عليهم، حيت هادو كتستعملوهم في الفرض، كتستعملوهم في الامتحان، ديما كيبقاو معاكم. هاد لي زيليمون هادو اللي غنشوفو ديما كيبقاو معاكم، يعني ماشي غندوزو بهم واحد الحصه الاولى واحد ليكسبوزي وصافي غادي تنساوهم ولا غادي تساليو منهم. لا، خصكم تحفظوهم، تعقلوا عليهم، تشربوهم ما ضروري ومؤكد باش ان شاء الله في الامتحان، حيت حنا دابا كنخدمو كنستعدو للامتحان والفروض او ميم طون بيان سور. نبداو على بركه الله. اول حاجه خصكم تضبطوا الكتابه، كيفاش كتكتب كل حاجه، ما ديروش اخطاء، وتعقلوا على التواريخ اللي هي مهمه. دونك اول حاجه غادي نبداو بها بيان سور هي لو تيتر دو لوفر. ما نساوش كيفاش كتكتب. شوفوا معايا مزيان، لا بواط avec accent circonflexe sur le i. La boîte à merveille de ZES. حيت ما خصكمش ديروا اخطاء في الكتابه، حيت الا كانوا اخطاء هي الدليل بانكم ما عارفينش لو تيتر مزيان. تيتر دو لوفر. نزيدو هنا لوتور. شكون هو لوتور؟ الكاتب هو احمد صفريوي. صفريوي او يو اي. très bien. عندنا دات دو ليكريتور، التاريخ فوقاش تكتبات لا موطا ميرفي، والتاريخ فوقاش ظهرات ولا فوقاش تبوبليات ولا فوقاش خرجات لي ليبريري المكتبات. دونك لا دات دو ليكريتور هي كنقولوا لا بواط ميرفي اي écrit هكا écrit en 1952 1952. لا دات دو باريسيون بقات عامين بيناتهم. publié نشرات في المكتبات وفي الأسواق. publié en 1940 50 plutôt 54. donc بيناتهم 2 ans. écrite كتبات 1952 وتبوبليات en 1954. الله يعطيكم الرضا. الله ينجحكم. عقلوا على هاد المعلومات مزيان، حيت ديما هادو السؤال الاول بعدا في الفروض ولا في الامتحان كيكون فيه هاد المعلومات، ولا كيعطيكم واحد الجدول على لو سيكل، l'auteur, la date de parution, la date d'écriture ou le genre littéraire. Donc le siècle هو le 20e siècle. 20e siècle. ندوزو لو جونغ ليتيرير. دونك هنا خصنا نفرقو بين لو جونغ ليتيرير وبين لو كورون ليتيرير. لو جونغ ليتيرير هو النوع الادبي، لو كورون ليتيرير هو التيار الادبي. دونك لو جونغ ليتيرير ديال لا بواط ا ميرفي هو كما قلنا وكما شرحت لكم في فيديو سابق، غترجعوا له غتعرفوا لا ديفينيسيون ديالو. هو سي ان رومون اوتو. شوفوا مزيان ليكريتور كي كتكتب. انا بالعاني تعمدت نكتب لكم هكا باش تشوفوا تعقلوا على ليكريتور. اوتوبيو graphique. Un roman autobiographique. Voilà. Le courant littéraire التيار الأدبي اللي جات فيه هاد لا بواط ا ميرفي هو سي لا ليتيراتور ماغربين، الأدب المغاربي، l'expression française اللي عنده تعبير فرنسي. دونك ليتيراتور دو تي، ليتيراتور ماغربين جي اش. تعلموا مزيان ليكريتور باش ما تبقاوش ديروا اخطاء. مغربين مغاربيه داخله فيها الجيري، لا تونيزي، ainsi de suite. La littérature maghrébine d'expression تعبير فرنسي d'expression française حيت expression هنا féminin. la littérature. دونك فرقوا مزيان بين لو جون ليتيرير وبين لو كورون ليتيرير. الكورون ليتيرير هو التيار الادبي اللي من خلاله جات فيه هاد لا بواط ا ميرفي ولا ظهرات فيه هاد لا بواط ا ميرفي. دونك هو الادب المغاربي التعبير الفرنسي اللي كيتكتب اون فرونسي. لو ناراتور. دونك لوتور قلنا هو احمد الصفريوي، بقى لنا لو ناراتور. دونك كما كتعرفوا قلنا في لا بواط في لو جونغ ليتيرير اللي هو لو رومان اوتوبيوغرافيك، لو ناراتور ماشي هو لو بيرسوناج برينسيبال، ماشي هو لوتور، كاين اختلاف. دونك لو ناراتور هنا لوتور هنا هو احمد الصفريوي، الوغ كو لو ناراتور هو سيدي محمد، هو اللي كيهضر، ماشي احمد الصفريوي. سيدي محمد هو اللي كيهضر. سيدي محمد parfois on trouve Sidi Mohamed qui est l'enfant, qui est enfant, ou parfois كيكون سيدي محمد adulte الكبير. سيدي محمد فاش كبر ولا وليد. دونك لي طون دو فيرب اللي استعمل الكاتب
في هاد لا بواط ا ميرفي شنو هما puisque c'est un récit c'est un texte narratif كنلقاو فيه la narration on raconte donc bien sûr غنلقاو les temps de récit شنو هما les temps de récit هما l'imparfait le passé simple et souvent là parfois on trouve le présent de la narration voilà donc on a les temps de récit bien sûr puisque c'est un texte narratif et on raconte donc on a quand l'imparfait le passé simple هما les temps qui sont dominants le nombre de chapitres عدد les chapitres اللي عندنا في la boîte à merveille هو 12 on a 12 chapitres 12 chapitres. L'âge du narrateur. Donc, l'âge du narrateur indiqué ou l'a présenté dans la boîte à merveille, il a 6 ans. Donc, le narrateur Sidi Mohamed, il a 6 ans. La boîte à merveille. D'abord, les personnages principaux, les Kénines, tout le roman. La première des choses, bien sûr, c'est Sidi Mohamed, le personnage principal. Sidi Mohamed. Moura Keji, la mère, il y a la mère de Sidi Mohamed qui s'appelle Zubida. Le père, son père, quel est son nom? Son père, c'est Moulay Abdeslam ou Sidi Abdeslam, Moulay Abdeslam. Ensuite, donc, les شخصيات الأساسية واللي كيدور عليها le roman كله. Le père Abdeslam, la voyante شوافة اللي هي في دارها فين كتدور الأحداث دار شوافة. La voyante. Ensuite, on a Driss Elawad. Driss Elawad. Après, on a Rahma. هادو بيناتهم les voisins ou les amis ديال لاله زبيدة. رحمة زينب صفي هادي بنت رحمة فاطمة بزوية هادو صحابات لاله زبيدة وجيرانها فاطمة بزوية لاله عيشة aussi هادي c'est une amie لاله عيشة et le frère ديال سيد العرافي اللي كانوا كيمشيو عنده مرة بيان سور ان شاء الله مع التطور ديال الاحداث وفاش غنبقاو نقراو لي شابيتر بار شابيتر غادي نعرفوا اون ديتاي كل واحد شنو لو رول ديالو وكل واحد شنو الاحداث اللي كيدير والاحداث اللي كتوقع له بيان سور اون ريلاسيون افيك سيدي محمد. هنا نمشيو للاماكن لي ليو ديكري او فريكونتي الاماكن اللي وصفها لنا احمد الصفريوي في لو رومون والاماكن اللي كانوا كيداو لها الشخصيات اللي شفنا بيان سور في لي بيرسوناج برينسيبال. دونك اول حاجه اللي هي فين كدور الاحداث نتاع القصه هي دار الشوافه هي اللي ساكن فيها سيدي محمد اي سا فامي اي لي فوازان حيت كما كنعرفوا دار الشوافه هي دار كبيره ومجزأه كل ايطاج ساكن فيه بليزيور بيرسون. عندنا دار الشوافه المسيد اللي هو اللي كان كيقرا فيه سيدي محمد بيان سور حيت ما قراش في الروض قرا في المسيد عندنا لو با مور هو الحمام اللي ما كانش كيمشي يحمل يمشي له لو بان مور لا ميزون دار الشوافه قلنا لا ميزون دو لاله عيشه اللي كانت كتمشي عندها لاله زبيده مره حيت سي سا كوبين لا ميزون دو لاله عيشه. اوسي غنلقاو لا قيصريه اللي كيكونوا فيها بعض الاحداث لا قيصريه لي رويال الزنيقات ديال فاس كما كتعرفوا فاس لونسيان مدينه فيها زنيقات صغيورين وضيقين سو سون دي رويال جايه من لو نون دو لا رو زنقه دونك لي رويال هو التصغير ديال اون رو لي رويال الزنيقات ديال فاس المدينه القديمه لا مدينه اوسي دونك كما كتعرفوا فاس المدينه القديمه لا مدينه كنلقاو احداث كدور في لا مدينه لا شومبر دو رحمه et le souk des bijoutiers اللي هو فين غيوقع ليليمون بيرتورباتور لو سوق
دي بيجوتي، سوق ديال المجوهرات، دي بيجو تي. لو موزولي الضريح اللي كيمشيو يزورو فيه مره الولي الصالح، كيمشيو يزورو فيه على اساس حيت سيدي محمد كيكون مريض، كيمشيو للموزولي باش يزورو يديو البركه زعما. اي لا ميزون دو فقيه العرافي اللي كيمشيو لها حتى هي لا ميزون دو فقيه العرافي، سيدي العرافي. دونك كانوا هذا هما المعلومات ديالنا اللي خصنا نعرفوهم وخصنا نحفظوهم باركور، ماشي غير نعرفوهم نعقلوا عليهم ونحفظوهم باركور، حيت هما ان شاء الله اللي غنبقاو نستعملوا من هنا لقدام. اي شابيتر قريناه، اي فرد درناه، الامتحان ان شاء الله يكونوا كيحتوي على هاد المعلومات اللي مهمه خصكم تعرفوها. هادو بعدا هاد الربعه الاولى كيكونوا ديما في السؤال، واحد الطابلو كيعطيوكم في السؤال الاول سواء في الفروض سواء في الامتحان. نتمنى يعجبكم الفيديو. الى حصه قادمه بحول الله. جيم جيم جيم، ابوني وبارطاجي مع لي زامي ديالكم. الى اللقاء.